بارولا تاكيا، علي علي عالكورس. لما بدك نادي بالطائفية اطلع لبرات سوريا. سوريا دروز، شيعة، سنة، علوية، مسيحية. بس وقف، نحن سوريين من هلأ ليوم الدين. استشهد بقلب، استشهد بقلب المعركة لأنه خلصت الذخيرة. شيعوه ب100 مخزن، باعوا ضميره. البلد ما رح تغرق، البلد خشب عتيق بريق، دمع العين والوجع قلب حريق. متماسكين ايد بايد ليوم الدين. على ارضك يا شام يا ارض الياسمين. حاولتوا يا فجار تدنسوا مسجد النبي، ما تحاولوا يا كفار تقربوا من مقام العالي. زينب يا امي، عائشة ام المؤمنين، حسن فشرت دمي من هلا ليوم الدين. بلادي شيعية وسنية، ارمن روم ومارونية، بلادي درسية وعلوية، هيك بتبقى للأبدية. حاطط عمامي راسم على صدري الصليب، رافع صوتي عم نادي يا محمد الحبيب. عم حارب سيف مدبب بالرقم 7، سيفك يا علي حبك ساكن بقلبي شمعة. أوجاع عم نعيش، والفتنة بدنا نزيد. لك يا إمامي ويا الله، سوريا ماتت أوجاع. يا سوريا يكفي الوجع بجروحاتك ودمعاتك، ما في أصعب منا يا أمي اسمع صرخاتك. جوا الدين الإسلامي بعتو يهود فتنة فتنة، لكتفي صرنا نعمل مع أخوتنا هدنة هدنة. نفس الفتنة يلي صارت بزمن محمد، المسلم كافر المسيحي ما بيتعمد. قدرت أمريكا قدرت قدرت ترجعنا لورا، خسرنا معركة بس الحرب ما بنخسرها. نحن الجيل يلي حضرنا عزا الإخوات، عزا قبل العرس الله يرحم يلي مات. أمي دمعتي خبية، سوريا رح نحميها، الطائفية رح نمحيها، الغصة بالقلب نخفيها، سوريا بنبقى فيها والله عيوني عليا. رصاص الرشو يلي فكر وردة يرميها. يا محمد يا علي يا سنية شيعة علوية، داري عينك يا سوريا نبهنا العداملية. أوجاع عم نعيش، والفتنة بدنا نزيد. لك يا إمامي ويا الله، سوريا ماتت أوجاع. أوجاع.